لهون، تعا. هاو هاو هاو. شو بك يا خويي؟ ليه عم تعيط؟ شو بك يا خويي؟ تعال شوف، تعال خيو يا ابن اخوي، ليك عم انقل ماتشة سيارة، بعد ما امشي بيها عم تطلع صوت وزوزي، وزوزي مو كثير، عرفت؟ وزوزي صغيري. ايه بدك تصلح لي اياها اخي، بدك تصلح لي اياها، يعني مبين عطلة خفيف صغير، عرفت؟ ايه بدك تصلح لي اياها بس بسرعة لانه مشواري طويل كثير، عرفت؟ بسرعة يلا. شو على السريع يعني؟ اقل شيء بدها ساعة حجي. افتح لي الطباء قال لك، افتح لي. افتح. زين لعندي حجي، زين ريدور. لك عشو ردر ترتور، ما ردر ترتور، عشو عم اقول لك صوت وزي صغيري، شلون طلعت لي ابرد ترتور؟ شو حجي صرت افهم منه يعني؟ هاي شغلتي وانا بفهم فيها، بعدين بعد الفحص مو بس تبين معي راديتور، طرمبي كمان. لا مو شغلتي ما بفهم فيها، بس انا بتعرف شو؟ انا ما بفهم وقت يجيك عندك، قلت لي هيك شو؟ لك قلت لي شلون يعني طلع معك طرمبي؟ عم اقول لك وزي يخرب ديورك، لا طرمبي ولا ترتور، شو دخلني في الاخيو في, في, في هذا الشيء على الوزي؟ بعدين ايش قد يعني بالكلفن هدول؟ ايش قد حق القطع خيو؟ هلا الراديتور 200 دولار والطرمبي 175 دولار، وبالفحص تبين معي كمان انه بدك بخاخات، ترى البخاخات غاليات، ها 300 دولار. هاي صعب سواليف، انت صحيان؟ متأكد؟ خيو قبل ما تعطيني الجواب النهائي، كوكش لك كوكش لك الساعة طلعين ثلاثة بيها يا خيو، شوف لي الله عليم، شوف لي المحرك ما بده طب كمان يا خيو. والله ترى ليك، ترى السبل من لما جيت حسيته فيه شيء والمحرك تعبان. هاي اللهم اذا نزلنا المحرك وما طلع هريان، لانه ترى مبين عليه فارغ. اكيد اكيد بدك محرك جديد، ترى بكلفك 1500 دولار، يعني بصير 1500 وروداتير وطرمبي وغيار زيت، 2400 دولار، 2500 دولار. وإسا ما فحصنا الكهرباء حجي، الكهرباء عند اخوي، بدي ابعتك لعنده بالزابوقه الثاني، هو بيفحص لك اياها هونيك، وهونيك ممكن تكلفك 300 دولار، ها يعني بتصير 3100 3200 مع المراعاة طبعا. قلت لي مع المراعاة؟ ايه. طيب انطرني دقيقة، بس دقيقة عن اذنك. ايوه زيك اقول لك. اشو هذا يا حجي؟ لك امسك هذا اقول لك. ايه. اشترى ما شفته منه مليح، شلون ما شفت منه؟ تعال لنا ساعة واقفين على اجرينا، استوينا حجي، بيطلع عليك كشفية 100 دولار. لك الله يخرب ديارك يا ما خروب ديار، عشو اشتغلت يخرب ديارك؟ لك عفنا لك السيارة، لك ما بغى نخلص منك، لك عفنا لك السيارة ما بغى نخلص منك، عشو قلب الدكتور ولسه بدك كشفيات ما كشفيات، لك تعال هون تعال. Hello, how, how, no, yes, thank you, yes, no.